مش مدفوع عنا والخلاف ابدا مش ابدا مش مسموح، بالعكس. صدقيني لو بدي او صدقني لو بدي فنانين على البلد، كيف تتعاملوا مع الفنانين لما هي مجلة متشعبة بتتناول مواضيع كثير. نحن نشتغل بمجرد team. عنوان.